لما تكون شغال في مركب ويجي واحد غني يفتري عليك. حاسب يا عم. باكل عيش يا باشا. كل بقى عيش بعيد عني يا عم. يا عم انا باكل عيش. انت بتسوق ليه يا عم اهو. خلاص كل عيش بعيد عني. خلاص يا ابني انت. يا عم يا عم انا لا مش بعيد يا عم. يا عم انا بشوف شغل يا عم. يا عم اديك وربنا من الكروب. حاسك ولا حلقه شكله. يا باشا انا باكل ايه؟ باكل ايه؟ كل عيش وملح. يا عم ما تزقش ايه ده؟ ما تزقش. ايه ده؟ يا باشا انا باكل ايه؟ تعمل ايه؟ تعمل ايه؟ تعمل ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ هتعمل ايه؟ بس. سرح لك شعر. ايه ده؟ سرح لك شعر. لا خلاص انا اسف. تعمل ايه؟ معلش. ايه ده؟ الحق. فين؟ راح فين؟ راح فين؟ وربنا لا اجيبه واجري كده جايبك يا ماشي.